انا وياكم مأجورين، مأجورين موفقين. والله يا جماعة تشاهد شيء عجيب بطريق سيد الشهداء. درجة الحرارة 48، الناس أكثرها قاعدة بالحسينيات. درجة الحرارة 48 حاليا بطويريج. الناس مقابلة الطباخ، مقابلة العفاريت، تشتغل تطبخ. ناس مفرغة أنفسها، تاركة التزاماتها، تاركة عوائلها، تاركة راحتها. ناس شفتات جاي تلاحظونها، مو بس انا، على مدار الساعة، على مدار الساعة. ان لقتل جد الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لن تبرد ابدا. هاي الحرارة اللي وصفها الامام الصادق صلوات الله عليه، هاي الحرقة بداخل قلوب شيعته، احياء مصيبة الناس، هاي العوائل بنسائها، باطفالها، برجالها. هذا اللي يطبخ، هذا اللي ينظف، هذا يمشي. فعلا قضية الإمام الحسين صلوات الله عليه معجزة ومشروع إلهي عظيم. موفقين بابا، بعد قلبي موفقين، موفقين حجي، الله يوفقكم، الله يبارك فيكم، خدمتكم خدمتكم. هاي حاليا درجة الحرارة 48، ناس بأطفالها بطويريج، ناس بأطفالها لازم الطريق للزوار.